دونك السلام عليكم خوتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نلتقي طبعا في ماده جديده اللي هي لا كونطا جينيرال، بالضبط لو جورنال. عندنا بزاف ديال لي زوبيراسيون كيفاش طبعا ننزلوهم طبعا في لو جورنال. كما كتشوفوا طبعا اول اوبيراسيون هي اشا دو مارشانديز اكريدي. اشا دو مارشانديز اكريدي ب 15000 درهم. ملي كنقولوا عمليه اشا، يعني ملي كنهضروا على هاد اشا هي شي حاجه كتخرج لي فلوس. اذا ملي غنمشي التمثيل ديالها غادي نجبرها فين؟ غادي نجبرها في لي شارج. لان ملي كنهضروا على الجورنال شنو فيه شارج، فيه طبعا لي برودوي ولا طبعا الكونت اخر، وفيه طبعا لي بيلي ديال لوبيراسيون اللي هي طبعا لا فاكتور اكسيتيرا. نقربها كتشوفوا هنا فيه الديبي، فيه الكريدي، وفيه طبعا لي بيلي. دونك اشا دو مارشانديز اكريدي، دونك شريت المارشانديز اكريدي. ملي كنقولوا شريت المارشانديز اكريدي، دونك كنعملوا اشا دو مارشانديز والكريدي هو الفورنيسور. شنو المعنى؟ ان الفورنيسور كيسنى، الفورنيسور مالو كيسنى، هو مصدر للمال. الفورنيسور مالو كيسالنا. اذا كنا خلصنا الفورنيسور كننزلوه هنا وكنعملو كمثال خلصناه في لاكاس. اذا اشا دو مارشانديز وهنا الفورنيسور. paiement de loyer de local 6000 par chèque bancaire. paiement de local كيتسمى لوكاسيون اي شارج لوكاتيف. ملي كنقولوا لوكاسيون اي شارج لوكاتيف هو داك الفلوس اللي كتخلصها في الكرا باش خلصتي بلا بنك. اذا كانت لا بنك خرجت من الفلوس كتنزلها في القاع، اذا كانت لا بنك دخلت لها الفلوس كتنزلها هنا. كمثال بعتي فونت دو مارشانديز بلا بنك، بعتي بشيك بنكار، اذا لا بنك ديالك تزادوا الفلوس، اذا غتعمل فونت دو مارشانديز وهنا غتكتب لي لا بنك. طبعا في لوبيراسيون اخرى اشا دو مارشانديز باغ شيك، ها هي اشا دو مارشانديز باغ شيك. شيك هو لا بنك والمونطون كتنزلو، اهم حاجه هو هذا خصو يكون كيساوي هذا بكل بساطه. من بعد غوتري دو فون دو لا بنك بوردوري اكسيتيرا. شنو المعنى د غوتري دو فون دو لا بنك؟ يعني خرجتي في الفلوس من البنكه باش تنزلهم في لاكاس. خرجتي، حنا شنو قلنا قبيلاتي؟ البنكه اذا خرجت لها الفلوس فين كنزلوها هنا. اذا دخل الفلوس للبنكه كتنزلوها هنا. لاكاس بما انها هنا اذا الفلوس دخلوا لينا وخرجوا من البنكه، خرجتهم من البنكه ونزلتهم في الصندوق في لاكاس. لوبيراسيون سهله. طبعا العمليه غوتري دو لا بنك. العمليه اخرى فونت او كونطون اون اسبيس دو مارشانديز. فونت دو مارشانديز بيش بعتها، واش بعتها بلا بنك؟ نو، بعتها بلا كاس. لا كاس وهنا فونت دو مارشانديز. réparation en espèces de la voiture de l'entreprise. réparation كاينه كونت اسمه entretien et réparation، الصيانه والاصلاح. اذا entretien et réparation خسرت فيها 850 درهم باش خلصتها بلا كاس. ها هي وبياس دو كاس نيميرو 12، هذه كتكون مكتوبه في لوبيراسيون. فيرسي 1000 درهم عليد فوندور. فيرسي 1000 درهم عليد فوندور يعني افونس يا كونت او بيرسونيل. فيرسي 1000 درهم عليد فوندور يعني صرفتي واحد، عطيتي واحد 1000 درهم لداك المساعد ديال البائع ديالك. هذاك ديالك كيتسمى شنو؟ كيتسمى عطيتي له لافونس. افونس اي اكونت او بيرسونيل، عطيتي لافونس للبيرسونيل ديالك. باش عطيتيهم لافونس واش بلا بنك؟ نو، اون اسباس ولا اون كونطون. اذا لا كاس هذا ما هذا اخر. فونت ا كريدي دو مارشانديز 15000. فونت دو مارشانديز ولكن ا كريدي كليون. اذا عندك الفلوس عند الكليون. فونت دو مارشانديز و كليون. فونت شنو قلنا؟ فونت اي حاجه كتدخل لك الفلوس كتكتبها في القاع هنا. وفين دخلوا لك الفلوس عند الكليون باقيين عندهم الفلوس. فونت دو مارشانديز الفلوس فين دخلوا لاكاس، ها هي لاكاس. من بعد طبعا هضرنا فونت دو مارشانديز. دابا طبعا فري دو تيليفون. شنو كتسمى فري دو تيليفون؟ باش خلصتها بلا بنك، والمونطون طبعا بكل سهوله 750 درهم. اشا د مارشانديز، شريت المارشانديز
ولكن شريت المارشانديز بالكريدي. الكريدي شنو اسمه الفورنيسور. achat de marchandise à crédit 18000. هنا طبعا شنو قلنا réalisation d'une prestation de service pour un client فين وصلنا 21/3. payer les fournisseurs. شنو معنى payer les fournisseurs؟ خلصي الفورنيسور. شنو قلنا طبعا قبيلاتي؟ اذا شريتي من الفورنيسور هنا شنو المعنى؟ ان الكريدي تزاد لك. سمحوا لي هيا. اذا نزلتي الفورنيسور في القاع يعني في الكريدي كتسمى ان الفورنيسور المونطون ديالو تزاد. دابا الفورنيسور غنطلعوه غنخلصوه في لاكاس. اي حاجه خرجت منها لا بنك ولا كاس اذا خرجوا منهم الفلوس كنزلوهم في القاع، لان قلنا ديبي كريدي كنزلوهم في الكريدي. خرجوا منهم الفلوس وفين مشاو عند الفورنيسور. خرجوا لا بنك خرجوا الفلوس من لا بنك وفين مشاو عند لاكاس. خرجوا الفلوس من لا بنك وشريت بهم المارشانديز. خرجوا الفلوس من لا بنك وشريت بهم طبعا وخلصت بهم لوكاسيون ايشارج لوكاتيف الكرا. خرجوا الفلوس من لا بنك وخلصت بهم لي فغي دو تليفون. الفلوس ولاو عند الكليان. علاش؟ لانني بعت لهم طبعا مارشانديز. بعت المارشانديز والفلوس دخلوا لاكاس ماشي خرجوا، لان ملي كيكونوا خرجوا كيتكتبوا هنا. صافي. جيسبر بان طبعا هاد ليبيزود كان يكون نال الاعجاب ديالكم. طبعا كما كتشوفوا طبعا ليزوبيراسيون باش ممكن انكم تخدموهم، ممكن انكم طبعا تخدموهم في الدار. كما كتشوفوا ها ليزوبيراسيون وها طبعا لا كوريكسيون ديالها. نتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. سي فوز ايمي لا فيديو كليكي جيم اي بارطاجي لا فيديو ونسالكم دعاء خوتي.